عمي قد عمرك؟ هسه يا الله غلط عن عمري، ايش تريد من عمري؟ ايش تريد؟ 80. تلبسني جندي؟ لا جلبتك جندي. عمري 80. والنعم والله. ايه زين مو رجال كبير هسه بعيد الطريق على كربلاء؟ بويا رايح الكربلاء امشي على يدي. تمشي على ديك؟ اي نعم. ليش؟ للحسين، محبة الحسين هاي. اقول مو هذا جاي ياخذ من صحتك. لا لا لا، لا خلنا نموت في سبيل الله، في سبيل الحسين. مستعد تموت؟ اي نعم. زين دنيا حارة هسه عفر. حارة حارة، واذا حارة شنو يعني؟ انقص؟ ما انقص. انا متعني الامام. ايه يعني شفيع الدنيا والاخرة. ما اعرف شو احكي بعد، سكتني الحجي. ايش تريد تحكي شنو يعني؟ ما انا ادري انت تسوي لقاء، انا ادري. ما اقدر احكي بعد، انا ما اقدر احكي. اي هذا هو الموجود، هذا الموجود. اي العراقيين هاي هالنافره نفير عام ماشي. طبعا. إيه؟ شو تريد؟ شنو هذا الحب اللي بقلب العراقيين اللي جاي يقطعون هاي المسافة؟ من الله يقول في قلوب المؤمنين حرارة لن تنطفئ، لن تنطفئ نهائيا. هذا احنا هذا ديدنا ويا الحسين. هنيئا لكم، الله يحفظكم، مأجورين يا ابوي. مشكور، توصل بالسلامة، ندعي لنا وياك.